الو، نحن الان بدافني اللي هي ميناء لجبل المقدس اثوس. هلا هون بنشوف منشرة اللي عم ننتظر لسيمونا بيتراس. متأمل يطلع لي دور، ما بعرف، نشوف شو نحن. OK، بنشوفكم بسيمونا بيترا. تشاو. Καλημέρα a tutti. نحن هلا الان ب دافني، هلا بتشوفوها بالصورة هيك. Hello everybody. هلا نحن بالدير زي ما شايفينه، هي اول الدير. هلا رح نطلع شوي لفوق. اليوم اخر يوم للاسف، يعني كثير حبيت الزيارة وبتمنى الكل يزوروه. وين الدير؟ وين الدير؟ ليكو هذا الدير. عبارة عن 70 راهب موجودين مع رئيس الدير. كتير مرتب، كتير منظم، في تيبيكون واضح وكتير منتظم. شوفوا هيدا الدير سيمونو بيترا، وهنيك أعلى الجل في مغارة القديس سمعان. هون قفا، هي مغارة صغيرة يتمسك فيها، هو مؤسس الدير. وشوفي كمان، ما بعرف هو قناطر، يمكن قناطر رومانية. الدير بيعود ل 13 ميلادي. هيك البحر ورانا، هيدا البحر. OK، see you, bye. Εσύ και εσύ Ιησούς πάντα δύναμος Θεός, τον κόσμο την ειρήνη.